السلام عليكم، صباح الخير عليكم. راني في روما، حاب نوريكم كيفاه ينظفوا الطرق في روما. Voilà، عندك deux agents الاولين يرميو الطريق، يرميو les déchets للطريق، ومن بعد يجوز عليها الكاميون هذاك عندنا في الجزائر هذاك، من بعد يجوز يهز كلش. هذه 7 تاع الصباح، 7:30. شفتو كيفاه؟ شكرا على المتابعة.